قلت له بداعة امك لا تروح ابقى. الله يوفقه واتمنى له كل الخير، بس ما اصدق يوفقه. قبل هم راح، بس هالمرة بكاني لأن ما عندي بس هو، ورحت له وما تلقاني. الله. عشرة بيوم واحد راد ينهيها، ما هانت علي وشلبت بيها. اي والله. وتخبل علي ودار وجهه وراح، ولو حتى المخبل ما يسويها. الله. ما ناسيها واعرف نفسي ما انسى. اتزوج واخلف وابن زلمه يصير ويظل الوجع نفسه. وحق بيت الله وعباد الله ما اقدر، ومن حبيته مو بيدي، لان لو بيدي احب اكثر. الله. الله يسلمك. الله.